بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله هنتعلم إزاي نرفع مشروع على جيت أب باستخدام برنامج فيجوال ستوديو كود بكل بساطة. أول حاجة بروح على الحساب بتاعي اللي أنا مكريته على جيت أب. أنا مكريت حساب أهو. طبعا مش محتاج إن أنا أكريت ريبو تاني، أنا طبعا أو مش محتاج ريبو أصلا لأن فيجوال ستوديو كود هو اللي هيعمل كل ده. تمام. أول ما أروح هنا كده على البرنامج هتلاقي أنا فاتح ملف أهو، وأنا عايز أرفع الملف ده على جيت أب. تمام. تمام بتاع ده مسؤولة كده. تمام. أول حاجة هروح لكلمة أكاونت وأتأكد فعلا إن الأكاونت بتاعي متسجل على البرنامج أو في البرنامج، يعني لأن لازم تربط ما بين البرنامج والموقع مع بعض عشان تقدر ترفع المشروع بكل سهولة. تمام. طبعا أنا اتأكدت دلوقتي إن البرنامج فعلا متسجل. طيب، طبعا أنت عايز تسجله إزاي؟ هتلاقي هنا كلمة سيتنج هتضغط عليها اللي هي أول واحدة دي، هتلاقيها مكتوبة كلمة تيرن سيتنج. أول ما تضغط عليها هتظهر لك هنا كلمة برضو كلمة سيتنج، هتضغط عليها تاني هيظهر لك موقع جيت اب وهتسجل فيه بكل سهولة. طبعا الموضوع مش صعب، الموضوع سهل جدا. طيب أنا دلوقتي عايز أكمل وأرفع المشروع. أول ما حاجة بروح على كلمة بوش، أول ما حاجة بضغط هنا أهو بروح على بوش. أول ما بضغط عليها وبيخيرني البرنامج ده أنت بس اللي هتشوفه ولا كل الناس؟ طبعا أنا عايز أنا بس. ماشي. هنا بيقول لي فعلا أنت عايز ترفع الملفين دول؟ تمام أنا عايز أرفع الملفين دول. تمام. هو دلوقتي كده بيعمل creating first comment. تمام. تمام. هنشوف دلوقتي هتواجهنا مشكلة ولا هتترفع بنجاح. لا ده مية مية، ترفع مية مية. تمام. طيب، في الحالة اللي أنا عملتها دي لو أنت بقى واجهتك مشكلة، ممكن بعض الناس بيبقى عامل أكتر من حساب على جيت أب ويحصل معاه مشكلة في رفع الملفات. طيب، حلها إزاي بقى؟ أول حاجة باجي هنا وبروح كاتب كلمة create أهو، جريد ناشونال مانجر. جريد ناشونال مانجر. اول ما بضغط على كده جريد ناشونال مانجر كده وبروح عند ويندوز جريد ناشونالز. طيب، بدور هنا على جيت اب. طيب بدور على جيت اب هنا، هروح ابحث عن جيت اب كده. طيب هلاقي جيت اب اهو. هشوف بقى الحساب اللي انا فاتحه على الموقع هو اللي مستسجل في ويندوز ولا هو في واحد تاني. طيب، لو لقيت في واحد تاني انا بحذفه بدون ما اعمل اي حاجه، بعمل ريموف. تمام كده. طيب، وبعد ما تحذفه بتبدأ تشتغل عادي، هتلاقي المشكلة معاك اتحلت والمشروع اترفع على جيت اب. يعني تعالى نتأكد فعلا هو المشروع اترفع ولا لا. تمام اهو. اهو يا جماعة مشروع نيو فولدر اللي انا كنت عامله اترفع فعلا اهو. تمام. تمام اهو. ادي المشروع اترفع والكل تمام. بس كده تقدر ترفع المشروع بتاعك بكل سهولة من فيجوال ستوديو كود على جيت اب.